يا الله، السلام عليكم، شلونهم الغوالي؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. هاي يوم طبيت قلت تريد تبيض كلها مزوجة ان شاء الله. عندي هنا اثنين ما مزوجات وهنا اثنين حمامات ما مزوجات، وتك فحل ما له طيرة، بس ان شاء الله راح نجيب لنا طيرة، بلكي تحصل له طيرة. شبابنا كتبوا لنا بالتعليق طيور ما تبيض بساعة ليش؟ هسه اذا الطيور لامة ومطاردة بس ليش ما تبيض؟ صايرة بال10 ايام تقريبا 11 يوم اذا بلا حلاني. الطيور مطاردة بس تبيض، بس ما تبيض بساعة، ما ادري ليش. كتبوا لنا بالتعليق، يعني كل ساعة طبولين شلون؟ انتم كتبوا لنا بالتعليق. هذا البرج الثاني استوى طلعت الشمس، كانت مغيمة مغيمة استوى طلعت. يا شباب عبرت اثنين حمامات هنا، كان هناك اثنين، عبرت هنا، انت خليني هنا بلكي تزوجن. شلون الخانس الطير؟ شوفوا شباب هذه طيرة، شلون الخانسة؟ شنو بارد الجو؟ ما ادري. يا علي. ماكو طيور اليوم، كلشي ماكو شباب، كلشي ماكو، لا طيور ولا غربة ولا هاي. هذا المحطاطة دا عدله شباب، بدنا نشيله، شله هذا المحطاطة، دا دقة بسامير ودا عدله. تحياتنا لاخوتنا الاعزاز اللي يشاهدونا اللي يعلقونا. بس هي مزوجة تقريبا، بقى ثلاث فحولات اثنين طواير ما مزوجات. عايزنا بعد طيرة، نريد نجيب لنا وحدة، وعندنا اثنين مخالف شعات شل، واحد حافي وواحد مو حافي، مخاليف، واحد مقصوص وواحد ما مقصوص. شباب شوف شباب جات تلم، راح التصوير. هاي شو جاي لمه، بس هذيك المزوجة، هذيك فوق مزوجة تبي تبيض، لازم ماكو ساعة طابمهم نبيض الطيور. تحياتنا لاخوتنا الاعزاء اللي يشاهدونا، اللي يعلقونا، يشاركون البث. ان شاء الله راح نسوي لكم بث، ان شاء الله من هيك نسوي لكم بث. تحياتنا لاخوتنا الاعزاء.